Hi guys، كيفكم؟ بدي احكي لكم انه اليوم انا رحت عملت شوية shopping لانه اليوم عنا Black Friday. مثل ما انتم عارفين اخر شهر 11 بكون في Black Friday بالمول، فجبت كم من اشي بسيط وحبيت اني اورجيكم شو اشتريت. Okay، اول اشي جبته من هذا المحل، هذا my favorite، كتير كتير بحب هذا المحل. فجبت اشياء للبشرة. في هذا انا already يعني بستخدمه كنت اخلص، فقررت اني اجيب واحد تاني كريم للوجه، يعني قبل ال makeup بعد الميك اب بستعمله. وفي هذا كمان كريم تاني جربته عندهم وكتير عجبني. هذا الكريم كتير عجبني فكرته، انه عشان البشرة تكون ناشفة من قلة المي وهيك، فهذا بيعوض هذا الاشي بالوجه، فعشان هيك رح استخدمه وشوف اذا رح يعجبني. وهم اعطوني زي free samples اجربهم، اعطوه.